هلا والله، شلونكم؟ شو اخباركم؟ اليوم مقطعنا مقطع عبارة عن تحشيش. وقعت واحد وشوف ايش قال لي على صاحبه. خليك ويا المقطع، لا تنسى اللايك والاشتراك في القناة على مود استمر بهاي السلسله. مشاهده ممتعه. منا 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 منا، هذا صاحب البوت. روح له، روح له، كنت طاوب، روح ابوك. طاوب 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 طاوب. لك مو تدلل. روح روح، بوكسه بوكسه، روح له، روح منا منا. بوت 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 بوت، كتلة كتلة. عندي لا تنزل. يلا يلا البوت. بعد ما.